هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. قبل البدء في عملية تغيير القابض واستشعار درجة الحرارة، يجب عليك التأكد من توفر الأدوات اللازمة مثل مفاتيح الربط، مفك البراغي، ورافعة السيارة. كما يمكنك الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها، حيث نقوم بفحص السيارة وتحديد المشاكل المحتملة قبل البدء في الإصلاح. الخطوة 1: رفع السيارة. استخدم رافعة السيارة لرفعها عن الأرض وتثبيتها على دعامات الأمان. تأكد من أن السيارة ثابتة قبل البدء في العمل. الخطوة 2: إزالة الغطاء السفلي. قم بإزالة الغطاء السفلي إذا كان موجوداً. استخدم المفك لفك البراغي التي تثبت الغطاء. هذا سيمكنك من الوصول إلى القابض بسهولة. الخطوة 3: فصل البطارية. قبل البدء في أي عمل كهربائي، يجب عليك فصل بطارية السيارة لتجنب حدوث أي شرارة أو تلف في الدوائر الكهربائية. الخطوة 4: إزالة القابض القديم. باستخدام المفاتيح، قم بفك البراغي التي تثبت القابض في مكانه. قد تحتاج إلى استخدام أداة خاصة للفصل. تأكد من ملاحظة كيفية تركيب القابض القديم لتسهيل تركيب الجديد. الخطوة 5: تركيب القابض الجديد. قم بتركيب القابض الجديد بنفس الطريقة التي قمت بها بإزالة القديم. تأكد من تشديد البراغي بشكل جيد لضمان تثبيت القابض بشكل صحيح. الخطوة 6: استبدال استشعار درجة الحرارة. ابحث عن استشعار درجة الحرارة في محرك السيارة. عادة ما يكون قريبا من خزان المياه أو على المحرك نفسه. استخدم المفك لفك المستشعر القديم، ثم قم بتركيب الجديد. تأكد من توصيل الأسلاك بشكل صحيح. الخطوة 7: إعادة تجميع الأجزاء. بعد الانتهاء من تركيب القابض واستشعار درجة الحرارة، قم بإعادة تركيب الغطاء السفلي وتثبيته بالبراغي. الخطوة 8: اختبار السيارة. قبل الانتهاء، تأكد من إعادة توصيل البطارية وبدء تشغيل السيارة. تحقق من عمل القابض واستشعار درجة الحرارة بشكل صحيح. تقدير التكلفة. بالنسبة لتكلفة تغيير القابض واستشعار درجة الحرارة، يمكن أن تختلف حسب نوع السيارة والمكونات المستخدمة. نوصي بالحصول على تقدير سليم قبل البدء في الإصلاحات، ويمكننا مساعدتك في ذلك. تواصل معنا للحصول على مزيد من المعلومات حول التكلفة وخدمات الاستلام من المنزل. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.